شو عم رح اتجوزها. عجدتي. مش بدافع الانتقام منك. بدافع الحب. حب؟ لا، مش بدافع الحب، بس لأنها أختك. بتتجوزها بس لأنها أختي؟ نعم. كنت ناطرة منك ضربة بتوجع.